رضوان، قاعد تتفرج النشرة الإخبارية تاعنا ولا ما قاعدش تتفرج؟ كنتفرج فيها يوميا. Algérie 3. نعرف. اليوم تفرجت فيها اليوم؟ تفرجت فيها اليوم. كي نعتوا المغرب، واش نعتوا المغرب اليوم؟ قالوا لنا انتم ولاد الناس، بلاد الشرافه. انا نصي جزائري ونصي مغربي، الوالدة من الوجده والوالد من تلمسان. الرجولة اخويا في الجزائر خير من المغرب اخويا بزاف. السلام عليكم اخواني اخواتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم عندنا live واعر بزاف كما العادة تاع رضوان الفروحي اللي غادي يكون مطلع على اصحابه الكراغيله كيف ما العادة، وغادي يكون الموضوع تاع ال live هو ال 4G لاول مرة في الجزائر. تصور اخواني اخواتي حنا في 2024 ومساكن هاد الوكيسان يلاه دخلاتهم ال 4G وكيف افتخروا بها وما الى ذلك، وبدا كيجبد لهم كيفاش ال 4G. واحد بدا كيدوي معاه حنا عندنا ال fibre optique كذا ويطير ليه ال connexion، طلعت وحده قالت ليه انتم ما عندكمش الضو قطعنا عليكم الضو، راه كيصحابوا بصح قطعوا علينا الضو. هذاك دوك البوراق كيمشيو بالدعاء، تبقاو ندعيو يا ربي هذا البوراق يمشي بالسرعة تاع 380 كيلومتر في الساعة، غادي يمشي غير بالدعاء. اخوانا اخواتي غادي تكتشفوا واحد كمية الكلاخ لا مثيل لها في الفيديو. ما غاديش نحرق لكم المتعة، هذا الشيء غادي نشوفوه جميع. كنطلب منكم اخوانا اخواتي اللي مازال ما اشتركش يشترك في القناة وخليونا لنا j'aime الفيديو، ما خسرتي والو، واذا كان ممكن تبارطاجي معنا الفيديو باش يوصل اكبر عدد من المغاربة. غادي نشوفوا الفيديو وترجعوا في التعليق من بعد. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. مرحبا بك حبيبي، كي داير؟ اهلا السي رضوان. تحياتي خويا. سلامنا الحار من الجزائر العاصمة. تحياتي الناس الجزائر كاملين واحد واحد من هنا لهيه. تحياتي. لا لا قول شو من الصحراء الغربية حتى ليبيا. 58 ولاية انا تنقولها لك. قول من الصحراء الغربية حتى ليبيا باش نعرف بلي تحبنا. ليبيا ديالكم؟ قول من الصحراء الغربية حتى ليبيا. انا نقولها لك، واش ليبيا ديالكم؟ يا بذالي من الصحراء الغربية حتى ليبيا. واش ليبيا ديالكم؟ ونقول لك من الصحراء الغربية حتى ليبيا، الا كانت ليبيا ديالكم. كما افريقيا كاع كانت وسمها ليبيا بكري باش نزيد نتقفك. سقسي روح اقرا التاريخ. كلها كانت سميتها ليبيا. كانت وسمها ليبيا. ما حنا ليبيين. شمال افريقيا قلنا. كون ليبيا، حنا دابا ليبيا، دابا حنا ليبيا. مرحبا اخويا، مرحبا. واش فيها كي نكون ليبي، كي تكون ليبي واش فيها؟ لا ليبي ماشي خوتنا، شرف كبير لينا. هذه معلومة عطيتيها لي اخويا، بالعكس غنشكرك عليها. بصح عندي معلومة خطيرة عليها. لا ما يهمنيش انا المعلومة، انا بغيت نبارك لك خويا ال 4G ديالك خويا، مبروك عليك خويا. يا ودي ال 4G حنايا راهم يلعبوا به دراري صغار في واسمو في les tablettes، يلعبوا فيها واسمو في Free Fire ولا les jeux. حنا عندنا 4G هادي خلاص c'est bon. والوزير علاش قال يلا غتدخلوا ال 4G في سميتو؟ لوين؟ سمعوا التراث؟ لا انت في احفير كاينه 4G؟ في احفير مدينة يا اخي مغربية، عندكم 4G؟ لا احفير والو، خدامين بال 2G. بال 2G. تصنت. الله يبارك. لطفي تصنت. احفير ووجده كلشي خدام بال 2G، باقيين خدامين مساكن بال 2G دوك الناس. السعيديه، بركان. ها هو حبيبي لطفي، ها هو خويا لطفي. يهدف الى توفير التغطية بشبكة النقال من الجيل الرابع حتى في المناطق التي يقل تعداد سكانها عن 2000 نسمة. زعما الدراري فيهم الخير. تفضل خويا لطفي، مرحبا بك خويا، مرحبا بك خويا لطفي. لطفي سي لطفي، لطفي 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 كنظن عنده مشكل ديال كنظن لطفي عنده مشكل ديال ال 4G. عرفت عنده مشكل ديال ال 4G، انا نوري لك واحد الفيديو. تكون تقلبات له ل 5G normal. السلام عليكم. السلام عليكم، واش راك؟ لاباس خويا، الله يحفظك خويا. والله لا غاية، وانت راك مليح خويا؟ الله مليح خويا، الله يحفظك حبيبي، تحياتي خويا، تحياتي خويا. الله يحفظك. انا جاركم من تلمسان. انت حبيبنا، خونا مناسب معانا. وغادي نزيدك انا نص نص، الوالدة من وجده والوالد من تلمسان، غير تم. لا هاد الكلمة نص نص ما تعاودهاش، الله يرضي عليك. نص نص لا. علاش؟ لا قول انا نصي مغربي نصي جزائري. هيا غادي نعاودها لك، انا نصي جزائري ونصي مغربي، الوالدة من وجده والوالد من تلمسان. ما شاء الله، انت ولدنا اخويا، ولدنا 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 ولدنا. بصح شوف اسمعني يا سي رضوان، غادي نهضروا باحترام وكل شيء، بصح ما تهبطنيش. غادي نهضر انا بغيت انا خويا تهضر مع وحدين جزائريين. شوف انا بغيت غنبارك لخويا ال 4G، هادشي اللي بغيت انا. ال 4G من بكري كاينه في الجزائر اخويا. ايوا قلت لك انا بالك انا اللي نقد نتناقش معاك في هذا الشيء، كما قلت لك قبيل الكلمة اللي ما عجبتكش، انا نص جزائري ونص مغربي، انا نقد نتناقش معاك في هذا الشيء. انا اللي ما عجبنيش هو تقول لي انا نص نص، هذه ما نقبلهاش. نصي مغربي. ايوا كيفاش نقول لك انا غير كيف نص نص ولا نص مغربي، غير بحال بحال. لا ماشي بحال بحال، نص نص شكل، ونصي مغربي نصي جزائري شكل. صافي يا خويا، انا نص جزائري ونص مغربي، هكا مليحة. دابا متفقين. نتناقش معاك. بس غادي نقول لك عاد. تفضل خويا. انا الوالدة قلت لك مغربية وعندها ال nationalité مغربية، وانا نمشي لوجده نضل في وجده، عندي النص نفوتها في وجده والنص نفوتها في الجزائر. اخويا انت خونا وخونا وحبيبنا. اخويا انا وشو ماشي زعما حيت الوالد جزائري ولا، بصح خويا اقسم بالله الا نفتخر بزاف اللي انا جزائري. الحمد لله مزيان. جزائري اكثر من مغربي، تعرف علاش؟ parce que اسمعني غادي نقول لك غير حاجة، بصح ما تهبطنيش والله، ما غادي لا نطيح لا غادي نهضروا هضره normal. اليوم ما غطيحش انا عارف اخويا، راه نقول لك مرحبا. والله حنا نهضروا باحترام. الرجولة اخويا في الجزائر خير من المغرب اخويا بزاف. شوف المغاربة، شوف المغاربة، شوف انا مغربي، انا نص نص. قلت لك خويا اسمع، الرجله المغرب هما اللي خلاو الجزائر رجال اليوم، حيت هما اللي حروهم. اودي يا خويا الله اسمعني، غادي نقول لك انا جدي الوالد تاع ما داير الحرب تاع الجزائر، مغربي داير الحرب تاع الجزائر، هو اللي حررهم، راه هو اللي حررهم. ما تقولش هو، لا بصح اسمعني، ما تقولش غير هو، ما تقولش غير هو خويا. c'est vrai عاونتونا ما نكروش في حاجة، وعاود بغيتو تدخلوا علينا في حرب الرمال في حاجة واحدة اخرى. ايوا كيفاش اخويا؟ بيبي شوف، واش في اخبارك وما كانش المغرب، وما كانش المغرب راك دابا انت باقي هادشي اللي داير انا دابا للتراث، وراك باقي دايرو لك الفرنساوي. صح، وانا نعطيك عفسه عاوتاني، لو كان ما راهاش كاينه اسرائيل، لو كان نتوما ما راكمش كاينين كاع. هي هي صافي خويا، انا ما علي، انا الا نختار بين فرنسا وبين اسرائيل نختار فرنسا خويا، نكذب عليك؟ واخا واحد السؤال، او انا راني نقول لك انا نص نص والله، غير ما رانيش في الدار ما نوري لك الكارطه ديال الوالدة باللي مغربية وال passeport وكاع. والله يسهل. وانا الوالدة اسمعني، الوالدة راه عايشه في الجزائر، اسمعني، الوالدة عايشه في الجزائر. يا اقسم بالله الا تحشم تقول هي مغربية. ايوا صافي، والله يخليها لك، الله يخليها لك، حتى حنا نحشموا انها تكون مغربية. تحياتي خويا، تحياتي خويا، تحياتي. سلام، مرحبا بك. كي راك داير السي رضوان؟ الله يحفظك حبيبي، مرحبا بك خويا، مرحبا بك خويا. صحتك زينة. الله يحفظك، الحامدين الشاكرين خويا، الله يحفظك خويا، الله يحفظك حبيبي. شحال عندك من على التيك توك باغي تسقسيك؟ معليش السؤال هذا. ماشي بزاف، نهار شريت التليفون نكون شي نهار شريت. انا نتمنى كاش نهار دير زعما تحكي المغرب كيف راه صاري لهم. دابا انا ما قلت لك والو اخويا، دابا انا كنبارك لكم غير 4G، اش قلت لكم اخويا؟ لا بارك تاع مروك عندكم نتوما، عندكم ال 8G ولا شنو عندكم نتوما؟ شنو عندكم؟ واش دخل ال 8G للهضره؟ لا تارك ال problème تاعك غير الجزائر، كل يوم تصرا الجزائر وزير. هذه كنبارك لكم اخويا. شو خبر صاحبي مليح، شو خبر صاحبي مليح. كنبارك لك خويا، كنبارك لك. يا ديما تبارك لي زاد عندي مولود انا عاد تبارك لي انا. 4G ما جاش عندي مولود صاحبي. 4G تعرف لمن تبارك، تعرف لمن تبارك، تبارك اللي راهم في المروك رحلوهم وهدموا لهم كاع اسكانيهم وعطاوهم لليهود غادي يسكنوا فيها. ما نهضرونيش هادو اللي تبارك لهم، ما تباركلناش انا. واخا، وتا المباركة ما بغيتوهاش؟ لا ديني تعرف المباركة وين نبغيها؟ كي تبارك لي تبارك لي، تعرف وين تبارك لي صاحبي؟ قول لي يا حبيبي. انتم تباركونا نهار اللي يموتوا يدونا للجبانه، ثم تباركونا. لا ان شاء الله، لا ما نتمناوهاش لكم، ولكن غتمشي لها واحد النهار. لا نتمنى، راه تتمنى surtout انت على بالك راك حال التيك توك تشري الغاشي تطلع فيديو تخلص عليه حال compte بيطا دخل في الدراهم والناس قاعدة انا ترار وتبعث لك في الورد. بانكو ما تصيفطوش الورد، مالنا في الجنازة ديال المسيح. هضر على المغرب تاعكم كي راه صاري لها، راه صاري فيها ال tir، راه صاري والله العظيم يا رضوان راه صاري ال tir عندكم. واه اخويا كنت حنا عندنا واحد المعنى يقولها في الجزائر، حنا عندنا واحد المعنى يقولها في الجزائر. خلاه ممدود وراح يعزي في محمود. تحياتي خويا، تحياتي خويا. تعرفها صاحبي دير ما تعرفهاش. تعرفها حبيبي، ومبروك اخويا، مبروك مبروك. لا زيد بارك، تقعد تبارك حتى تموت، غير مبروك حتى تموت. الله يحفظك حبيبي. انا باين نقول لك حاجة، اذا دخلت راسك في الجزائر ياه تقعد 200 سنة كل يوم دير live 200 سنة. انا رضوان شوية طلعنا شوية عن المغرب، شوية كنهار طلعنا sujet عن المغرب ونكبسوا لك ونبعثوا لك الورد، نبعثوا لك. راه لا وريتك المغرب نعطيك غير ملعب حدايا مردوم. كاش نهار ديرنا على المروك تاعكم شرا صاري فيها ونبعثوا لك اسبوع صور. تحياتي خويا، تحياتي خويا، تحياتي حبيبي، شكرا. السلام عليكم. اهلا رضوان. تحياتي حبيبي، كي داير؟ كي راك داير خويا غاية؟ لاباس خويا الله يحفظك حبيبي، تحياتي خويا. هذا بوكيمون اللي بدا في يدك ماله؟ عزيز عليا خويا وشريته لولدي. الله يدوم محبة بيناتكم ان شاء الله. الله يحفظك حبيبي، تحياتي خويا. لاباس؟ مرحبا بك. الله يحفظك. قبل ياك مغوفل ولا حيا ناضت مالك خويا وليد داير كيما هاك؟ ما كاش دراهم خويا، ما كاش دراهم، ما كاش دراهم. الله يقدر، الله يقدر، تجي تخدم عندنا مرحبا بك، نزيبطوا لك فيزا. bien sûr الله يحفظك خويا. والله ما سمحوش فيك صاحبي. غير انا قباص. مال الوزير ديروجاك؟ انا قباص، انا قباص. قباص هي قباص. كندير القبص. بلاطري. بلاطري. لا حنا خاصنا تاع ال faïence، بلاط ما عندنا ما نديرو به. انا قباص. ما عندنا ما نديرو به. سمعتني؟ مال الوزير ديروجاك؟ لا عجبني الحال خويا. رضوان باغي نسقسيك. الجزائر شفت المساحة تاعها قداه ولا لا؟ قارة 2 ملايين وشي وقيله. الصرف الاخر نعطيهم لكم ليكم نتوما باش تعاونوا رواحكم. ونقول لكم خويا مبروك عادي. كمل. مبروك عليكم خويا. الله يسلمك صاحبي. حنا 30% غير تل و70% صحراء. راك فاهم؟ الشريط الساحلي قريب 1600 كيلو صاحبي. متفق معاك خويا. سمعتني خويا؟ c'est fibre optique هذا، fibre optique هذا نلعبوا به حنايا على بالك. هذا كنت تفرج الريال مع دورتموند. كتلعبوا بال fibre optique نتوما؟ نقسم لك بالله لا يدبك في كل، ونزيدك حاجة والله لا ال modem gratuit والله. متفق معاك خويا، متفق معاك. والله يعافيك. ما جاتك خلعه، شتك خلعت صاحبي كاع كيما هاك. اخويا ال 4G راه كتخلعها صاحبي. صاحبي نزيدك حاجة. زيدني جوج. راه عاجبني التراث l'apprenti تاعك. الله يحفظك. خدام عندي التراث. خلصه غاية وصاي، قسموا التراث. عجبك ال salaire؟ راه اش من ال salaire؟ انت شاريني وعندك ال salaire. شاريه انا شاريه ماشي. انا عبد عند واش فراسك كاينه العبودية، انا عبد عند رضوان اصاحبي. واش كتسمع موح؟ شاريه. الله يحفظك. كتقولوا انتم حنا عبيد وعندنا العبودية، انا رضوان شاريني يا صاحبي. الصك ديال العتق ديالي راه عنده حيت انا عبد. عندي انتم سلالة خويا الجزائري. ها السوارت باش، ها السوارت هاهم. انتم سلالة وسلاله. اي مرحبا. بغيتي نشريك؟ الله يقدركم، الله يقدرك ان شاء الله. ها نشريك حتى انت؟ ما تشرينيش صاحبي. صاحبي واش تا هو شتي يا شتي البهيمة. لا ولكن هما راه عندهم عادي هذه الكلمة الخوت، استسمح على هذه الكلمة اللي سمعتو، راه اقسم بالله الا كيقولوها في الاسرة عندهم عادي هذه الكلمة. حنا عندنا عيب، هما عندهم عادية. والله غير اسمحوا لي اخوتي المغاربة، هذه الكلمة هذه راه عندهم هما عادي. الاخوان كيطالبوك بالمخيخه السي رضوان، ضروري قال لك المخ. لا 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 شوف هذه الكلمة، هذه بارك هذه الكلمة عندهم عادي. يلاه بارك حيد بلاش من المخيخ صافي حيد. لا هو راه كان غادي مربي مقاد فهمتي، غير هو بغى يمعني انه زعما هذيك الكلمة كتعني حنا عندنا عيب حشومه، هما عندهم واش انت في شكاله عادي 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 جدا عادي خويا. انت كي تخرج بلا voiture، vous avez une voiture، عندك طوموبيل؟ لا انا كنسافر بال trottinette، انا كنمشي للخدمة بال trottinette. اعلامي في المغرب. ما صراوش les accidents ب les trains عندكم نتوما خلاص؟ لا على مال الاعلامي باش نسمع على بالك هذا تسكوبا. على مال الاعلامي ما يمشيش في trottinette، كنمشي من الرباط لكازا ب trottinette، شنو المشكلة؟ حنا ما نمشيوش به، واحد كبير ما يمشيش به normal. ما كتمشيوش في trottinette نتوما؟ حنا الاعلامي jamais يمشي بها jamais. وباش كيمشي الاعلامي؟ دايرينها لولاد الصغار حنايا. وباش كيمشيو الاعلاميين عندكم؟ عندهم طوموبيلات، des voitures، la par voiture. لا حنا كنشوف التروتينات الخدمة عادي جدا. Normal هي. Normal. بال vélo كيما تحبوا. حنا de toute façon حنا vélo les trains واش بيه le train هذا اللي قاعد تهضر؟ Vélo Marchandises واش بيه؟ Vélo ليلى بعنا به مدينة ذاك ال vélo. Vélo بعنا به مدينة حنا كاع. ايوا علاه ما استرجعتوش ال vélo لاسبانيا ورجعتوا سبتة ومليليه؟ واش كاين شي واحد كيعطي؟ كنا رجعتوا لهم ال vélo تاعهم. Donner c'est donner، reprendre c'est voler. عطينا وعطاونا. زيد نبيع لهم انا ال vélo، زيد نبيع لهم انت يا اخي عندك الشركة تاع les voitures، بيع لهم les voitures تاع الشركة اللي عندك ويرجعوا لك سبته ومليليه. ما بغيناهاش اختي، حنا بغينا راه غير نتوما اللي نايضه في حامية في. علاه ما كنتش باغيين؟ نتوما اللي حامية في غير الصحراء الشرقية برك، الصحراء الغربية. حنا ما بغيناش سبته لاله، حنا بغينا كاع تكوبا شي. واش حنا بغينا شي؟ حنا قلنا لكم بغينا قاعد يتكوبا الصون يا رضوان، ما سمعش فيك يا رضوان. ال réseau ال réseau قاعد يتكوبا. كتسمعني هاد التراث؟ صوتك مسموع اخويا رضوان مزيان. دركا اللي سمعتك. بصح قاعد يتقطع. مالكم اختي ليلى على هاد ال train؟ تفضل. اودي اش تفضلت انت؟ واش بيه le train؟ واش بيه برك؟ وين كي جاك نتوما le train في النهار تبقطوا له الضوء. وقتاش الضوء يبقط في النهار؟ تبقطوا نتوما les trains، le train تاعكم في النهار تبقطوا له الضوء. Le train ديالنا في النهار؟ ال train le train يمشي في النهار. ال train اخويا بالنهار اخويا رضوان واحد ال train. بلاتي راه ما تفهمت ليش واش ال train عندكم في المغرب كيف النهار كيجيب الضوء؟ لا في النهار Non قلت لكم تبقطوا الضوء فيه. لا كنديروا، قلت هذا ما فيهش الضوء. كنخدموه بالحجره في النهار، بالحجره. بالحجره كنديروا له حجره وكيخدم بها. نعت لي le train تاعكم اللي بالحجره، نعت لي بان نتعرف على le train هذا اللي بالحجره. وريها ال train ديال الحجرة. ها رضوان وري لها ال train ديال الحجرة. وريها ال train ديال الحجرة. غادي نوري لها ال train ديال الحجرة ونوري لها الحنش. هذا ال train ديال الحجرة، هذا بالنهار كيخدم بالحجره. وهذا واش من ولاية؟ واش من ولاية هذا؟ هذا اش من ولاية هذا؟ هذه ولاية جهة الرباط سلا قنيطره. نعاود. عندكم ال train اللي يعدي ولاية زمور. داز اخويا فرمش تعين كاع ما عطاناش الوقت تنشوفوه. هذا ليلى، هذا عنده الحجرة اللور. هاد التجربة ديالو اخويا رضوان على قناة الجزيرة، هذا اللي كنتي كتشوف فيها لاله ليلى باش يكون الصورة عندك مزيانه. لا لا غادي نوريك. قطار سريع بين طنجة والدار البيضاء يقطع المسافة بين المدينتين في 2:10 دقائق. هذا عاد كنوجدوا فيه، مازال ما وجدناش. بلاتي خلينا نسمعوا ليلى. بلاتي هذا مازلتو ما وجدتوهش. واخا مازال غير سمع غير شوف. مازالوا قاعد تهضر عليه. مازلتو ما درتوهش. واخا مازلنا ما درناه. لا هو فعلا لا هو مازال ما درنا. انا غادي نوري لك مازال ما درنا. تبارك اصاحبي والتبارك. واش تبغي؟ واش ديك الحجرة اللي باقا عندك باغي تضيعها؟ شو الحجرة؟ لا معاه هو معاه كنهضر معاه. لا اختي ما ديش عليه هذا التراث راه ما واكلش الدواء. ليلى انتوما تشربوا الدواء. كلشي كيشرب الدواء. انتوما المخدرات ماهيش الدواء، انتاجكم المخدرات. العشبه. Voilà هي مازلتو تنتجوا فيها لدرك. واحد شوية شي دقيقة ولا دقيقة ونص انت كتحاور. كاين واحد الفيديو مهم بزاف. ليلى مخدرات من تبعتوها؟ الجزائر. ماشي الجزائر برك، انا على بالي مش غير الجزائر. شكون الدول اللي قاعدين تعطيهم في الانتاج تاع المخدرات؟ الجزائر، حنا كنصيفطوها غير للجزائر. رضوان قاعد تتفرج النشرة الاخبارية تاعنا ولا ما قاعدش تتفرج؟ كنتفرج فيها يوميا. Algérie 3. نعرف. اليوم تفرجت فيها اليوم. تفرجت فيها اليوم. كي نعتوا المغرب، واش نعتوا المغرب اليوم؟ قالوا لنا انتم ولاد الناس، بلاد الشرافه، بلاد الناس كرامة، الله يعمر هذا كل دار كيعطيو فيها. الشعب اللي نعتوه اليوم. ها؟ دور ليا الشعب اللي نعتوه اليوم تاعكم في المغرب. تفرجت Algérie 3؟ لا شكرتونا يا ودي، الله يا ودي. ماشي الشكير. انا ما نقدرش نكذب ونتنافق، ماشي الشكير. واش قالوا علينا؟ فهمت؟ ثاني حاجه، قالوا علينا؟ تتكلم على بلال. قالوا على بلال. علينا، وقولي انت اش قالوا علينا؟ قالوا علينا. عود تفرج انت خير، ما خليك انت عود تفرج خير. يا ودي ما بقيناش. سمعت؟ اتفرج بعينيك خير. ليلى، تحياتي اختي ليلى، غير طفى لي التليفون، الله بس انا نكمل لك على بلال، ما زلت. اذا كيف ما سمعتوا شفتوا اخواني اخواتي، كانت هذه ردود افعال الجزائريين الكارثية كيف ما العاده، مساكن مازال عايشين ورا الشمس، كلشي عندهم معطل، الانترنت معطله، connexion ما كايناش، 4G الناس دخلاتهم في 2015 2014 بحالنا حنا في المغرب، هما يلاه عاد داخلين في 2024، لا بنيه تحتيه، لا ماء، لا حليب، لا والو، وتخرج العينين تيقول لك لا كاس افريقيا حنا المغرب هو اللي سرقوا لينا، كنا حنا اللي نظموا كاس افريقيا، كاس العالم ما يستاهلوش المغرب غادي يدوز السيء، عطنا المغرب ما عندوش كذا. هذه اخوانا خواتي، هادشي اللي كتشوفوا راه هادشي غير من الفيض، ما خفيه كان اعظم. راه كاين شي مناطق في الجزائر ما وصلهاش كاع الحضاره، بحال ديك تنزاواطين نوض فيها الديفتيريا وديك الملاريا، حتى هذوك الاوبئة تاع العصور الوسطى راه مازال عايشين فيها. اخوانا خواتي، انا غادي ندير لكم دابا هذا التعليق اللي كاين من جريدة البلاد، من لحيته ولقم ليه. ها هو اشرف وزير البريد والمواصلات السلكيه ولا السلكيه كريم بيبي تركي، سميتو بيبي وتركي، يلا فهمت، ترك فرنسيس، فهمتيني، من كرغل ومن بيبي وراكم عارفين. قال لك على تفعيل مشروع ربط حي الشلال بعاصمة الولاية بشبكة الألياف البصرية المنزلية FTTH الذي يندرج ضمن الديناميكية المتسارعة لنشر التكنولوجيا حسب وزارة البريد والمواصلات إلى آخره. هذا الشيء غير عندهم 4G، وكما تشوف الأول تاع الفيديو طلع واحد كيدوي معاه من العاصمة، يلا دوي معاه جوج كلمات ويتقطع عليه، باش تعرفوا ال connexion تاع القوة الضاربة كيفاش دايره. وقال لك واشار الوزير حسب ما جاء في البيان الى ان النمو المضطرد الذي عرفه بسط هذه التكنولوجيا تنفيذا لتوجهات رئيس الجمهوريه. عولتي على رئيس الجمهوريه، بقيتي خلا داك عبد المجيد، حاشاكم راكم عارفين هذاك، عولتي على ديك طاطاختي وانا نحقر على اخرين واخرين نحقر على طاطاختي، هذاك معروف سميتو ديالو. كما حث تركي المسؤولين المحليين على مضاعفه الجهود لمواصلة تنفيذ برنامج العمل المسطر لتعميم التكنولوجيا. مشات تعمم التكنولوجيا، الله اعلم. الناس راه كملوا 4G، الناس راه داخلين في 5G، 2030 غتولي 6G عاوتاني، هما مازال واحلين الله 4G، وماشي جي 4G، راه سميت على 4G، راه 2G في الحقيقه، راه سميت على 4G دايرين تماك مخبي، زعما حنا راه غاديين في، حنا كنواكبوا العصر التكنولوجيا. وفي سياق اخر قال لك الجزائر، قال لك انت بعد اعترافها بوجود تاخر رقمي، الجزائر تنطلق قريبا من الجيل الرابع الى الانترنت. مساكن مازال معطين، يلا كيعترفوا زعما حنا راه ما عندنا كذا، هذه الجيل الرابع يلا دخلنا فيه. قال لك ووفق تصريحات وزير الدفاع كريم بيبي، قال لك فان اطلاق خدمة 4G ياتي لاجل تدارك التاخر الواقع في الانترنت والهواتف النقالة مقارنة بدول الجوار. هما ديما دول الجوار، هما دول الجوار، هما راه ما عندهمش علاقه. دول الجوار شنو هما؟ راه ماشي تونس ولا مالي، هما دول الجوار ديما المغرب، العقدة الابديه. ديما قال لك دول الجوار، ومسايرة التطور الحاصل في سوق الاتصالات العالميه، متحدثا ان الوزارة ستعمل على تفادي الاخطاء التي وقعت فيها مع اطلاق خدمة 3G. وانتم عندك صعب راسكم، عندكم 4G، راه مازال انتم حاصلين في 2G، راه انتم عندكم ديك 4G راه مدرقين وراها. واحد اللي كيدوي معاك جوج كلمات وكيديكونيكتا، فيلم في جيجا مثلا كتيليشارجي في يومين، راه سير كب على راسك، كب على كرشك الماء. قال لك وياتي اعلان اطلاق الجيل الرابع بعد سنتين تقريبا من منح الرخصه، يعني عامين وما كيتسناو. كاينين سميتو، كاينين الفلوس موجودة كما تقولوا، الدراهم موجودة كذا، عامين كيتسناو. شكون اللي غيبين لهم داك الشيء؟ غادي يجيبوا الشينوا، راك الله غالب، راك عارف هما شواكر افريقيا ما كيخدموا ما والو، اللسان طويل والدراع خاوي، خاصهم يجيبوا المغاربة يديروا لهم القبص وال plâtre وداك الشيء، ويجيبوا الشينوا يبنيو ليهم فين يسكنوا دوك السكنات وداك الشيء، ويجيو التواركي يديروا لهم الطرقان والشوانط وداك الشيء، هما تيبقاو يتفرجوا. حنا شواكر. ودي ودي ودي. يقول لك بعد سنتين من التاخر، قال لك اعلان تقنية من الجيل الرابع من الانترنت، وما ارفق هذه الرخصة من مشاكل في استخدام وتعميم الخدمه، مما جعل الجزائر واحدة من البلدان المتاخرة في هذه التكنولوجيا في منطقتها. يعني نتوما مازال خاصكم بزاف تاع الوقت، اصلا خاصكم بنادم بعدا. ما يمكنش تحدث على شي حاجة، خاصكم بعدا الموارد البشرية. صافي ما داكشي ما قادي عندكم والو، يكون عندكم نسبه الشباب بزاف ما مأطر، ما عنده لا حرفه لا والو، اصلا ما تيبغيوش يخدموا. كيفاش بغيتي تنوض بهاد البلاد هادي؟ غتسنى انت ديما البراني يجي يخدم لك البلاد غنبني لك هادي غندير لك هادي وياخذ الفلوس، وولد البلاد ديما شاد الركن شاد الحيط مكالي الحيط وتيفكر غير امتى يركب في البوطي وينطع. صراحة إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. إخواني خواتي، كان هذا هو الفيديو ديالنا لهذا اليوم. كنتمنى أن التحليل هذا يكون عجبكم. ما تنساوناش بالإشتراك في القناة اللي مازال ما اشتركش، ودعمونا ب like، ونتلاقاو في فيديو قادم إن شاء الله. شكرا على كرم المتابعة.